البرسا بجمهوره بانتماه قصة عشق أكثر من مجرد نادي، ليست حكاية نتائج ولا حكاية دوريات، ليست حكاية كؤوس ولا هي بطولات. البرسا وبرشلونة هي حكاية غرام، هي حكاية عشق، هي أسلوب حياتي. يا سادة المتعة ستعود والفرجة ستروح والألقاب ستسود، والبرسا سيعود ليصول ويجول. لي عندكم دين من قديم، عندي لكم ذكريات سنين، عندي لكم آلاف التعليقات وركولة الأهداف، أيام الكامباك والريمونتادا.